يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها المالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد، يا خيمة أبها يا سحاب المداير. محاضرة الليلة مع فضيلة الشيخ الدكتور سعيد غليفص. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي امتن علينا بوطن من خيرة الأوطان، ونشر علينا فيه مظلة الاستقرار والأمان. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، حتى تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فمعشر المؤمنين والمؤمنات، إني لأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا. يقول سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ويمتن رب العزة والجلال على عباده بأن يذكر هؤلاء العباد بما كانوا عليه من حال، فقال سبحانه: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. فنحمد الله على وحدة الكلمة واجتماع الصف وتآلف القلوب. إنها من النعم العظيمة التي تغيظ أعداء الإسلام. هذه البلاد المباركة التي أعزها الله بالإسلام وأعز الله الإسلام بها، نحبها كيف لا، وهي البيت الكبير الذي فيه نشأنا، ومن خيراته أكلنا، وفيه درجنا، وفيه تعلمنا. إذا كانت الإبل العجماوات تحن إلى أوطانها والطير إلى أوكارها، فكيف الخبر بهذا الإنسان؟ كيف لا نحب هذا الوطن الذي نشأنا فيه وتعلمنا، ومن خيراته أكلنا، وفيه درجنا؟ نعم، كان النبي عليه الصلاة والسلام يحب وطنه. لما أخرج من مكة قال: ما أطيبك من بلد وأحبك إلي، ولولا أن قومي أخرجوني منك ما خرجت. الله أكبر. ولما هاجر إلى المدينة عليه الصلاة والسلام، فإنه دعا ربه أن يحبب إليه وطنه الثاني، فاستجاب الله دعاءه، فكان يقول: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد. يقول أنس رضي الله عنه: كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا عاد من سفر فرأى درجات المدينة، أي معالمها وجبالها التي تدل على دنوه منها، إن كان على دابة حركها، وإن كان على ناقة أوضع لها، وذلك من حب الوطن الذي يجده في نفسه صلى الله عليه وسلم. وقال الإمام الذهبي رحمه الله: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب عائشة رضي الله عنها، وهي الحصان الرزان التي غار الله لها من فوق 7 سماوات، فأنزل براءتها في سورة النور في 10 آيات تتلى إلى يوم البعث والنشور. وكان يحب أبا بكر الصديق رضي الله عنه الذي وقف مع النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أول من آمن من الرجال. يقول عنه النبي عليه الصلاة والسلام:
لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. وكان رضي الله عنه صابرا محتسبا في حادثة الإفك، وكان يقول: والله ما رمينا بهذا في الجاهلية فنرمى به في الإسلام. أبو بكر الصديق عبد الله بن عثمان ابن أبي قحافة رضي الله عنه، الذي لو وزن إيمانه بإيمان هذه الأمة لرجح إيمان أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه. وكان صلى الله عليه وسلم يحب الحسن والحسين، وهما سبطيه رضي الله عنهما وأرضاهما. وكان من أشبه الناس خلقا بالنبي صلى الله عليه وسلم الحسن. رآه صلى الله عليه وسلم وهو مرة يخطب على المنبر، رآه قد تعثر في مشيته فنزل وقطع الخطبة فأقامه من عثرته. بل كان من حبه للحسن والحسين إذا سجد عليه الصلاة والسلام كان يرتحلانه، فكان يطيل السجود صلى الله عليه وسلم. بل أنه صلى الله عليه وسلم كان يحب جبل أحد، يقول: هذا أحد جبل يحبنا ونحبه. وكان صلى الله عليه وسلم يحب وطنه، كما ذكر ذلك الذهبي رحمه الله. بل أنه صلى الله عليه وسلم في الرقية كما خرج ذلك الإمام مسلم كان يقول: بسم الله تربة أرضنا وريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. كان يأخذ شيئا من ريقه على تربة وطنه التي يعيش عليها، وكان يضع على مكان الألم فيبرأ بإذن الله سبحانه وتعالى. نعم أيها الأحبة، وكان من دعاء النبي عليه الصلاة والسلام إذا رأى الهلال: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإطمئنان. نعم، إن وحدة الصف وإن اجتماع الكلمة غاية مقدسة في الإسلام. نعم معشر المؤمنين والمؤمنات، ونحن نعيش في هذه البلاد المباركة، نحن نستشعر أننا جميعا في بيتنا الكبير، فالوطن هو بيتنا الكبير الذي نعيش فيه جميعا، بل جميعنا على سفينة واحدة وهي سفينة الوطن. لا بد أن نحافظ على سلامتها وأن نأخذ على يد من يسعى للعبث بها. نعم أيها الأحبة، الله الله، من يعرف قدر الوطن إلا من شرد من وطنه أو تغرب، هو الذي يعرف قدر الوطن. اسأل من شردوا عن أوطانهم أو سكنوا في مخيمات اللاجئين: ماذا يعني لكم الوطن؟ لا يجيبون إلا بالبكاء. عرفوا قدر الوطن أيها الأحبة. من يعرف قدر نعمة الأمن إلا من ابتلي بالخوف والهلع؟ ماذا يحصل في البلدان حولنا من الفتن والمحن؟ نسأل الله أن يلطف بالمسلمين في كل مكان، وأن يعجل فرجهم، وأن ينتقم من عدوه وعدوهم. يربط الرجل كما تربط الشياه، وينتهك عرضه أمام عينيه فلا يستطيع أن يعمل شيئا. نعوذ بالله من قهر الرجال. لا إله إلا الله. من يعرف قدر نعمة الشبع إلا من ذاق مرارة الجوع؟ يقول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي خرجه ابن خزيمة في صحيحه عن أبي الدرداء أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. الله أكبر، لا إله إلا الله. نعم أيها الأحبة، بضدها تتبين الأشياء. إن نعمة الأمن نعمة عظيمة، لولا الله ثم هذه النعمة لما رأيتمونا مجتمعين في هذه الليلة، كل منا قرير العين قد أمن على نفسه وماله وعقيدته وعرضه. لا إله إلا الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. نعم أيها الأحبة، إنها نعمة الأمن التي لا تقدر بثمن. الأمن أهنى عيش، والعدل أقوى جيش. يحذر الله العباد فيقول عز من قائل عليما:
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة، أي آمنة في الظاهر، كانت آمنة مطمئنة في الباطن، يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. ماذا فعل أهلها؟ فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. لباس كاللباس المفصل على هذه القرية. لماذا؟ بما كانوا يصنعون. لا إله إلا الله. أيها الأحبة، الله لا ينزل بلاء إلا بذنب، ولا يرفع إلا بتوبة، فعلينا أن نستغفر وأن نتوب، وأن نسأل الله أن يديم علينا النعم وأن يدفع عنا النقم. فليس بيننا وبين الله لا نسب ولا حسب، كما أن الطاعة تقربنا من الله، فإن المعصية تبعدنا عن الله، لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. وما أهون العباد على الله إذا هم عصوه. يقول جل وعلا: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. الله أكبر، لا إله إلا الله. وماذا يقول رب العزة والجلال؟ لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فالله يقول صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم وكان رزقه كفافا وقنعه الله بما آتاه. الله أكبر. من أصبح منكم آمنا في سربه إنها نعمة الأمن. نعم معشر المؤمنين والمؤمنات، نعمة لا تقدر بثمن. معافى في جسده، نعمة العافية التي لا يعرف قدرها إلا المرضى، فالصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يراه إلا المرضى. مر الإخوة على أحد الشباب وقد أصيب بالشلل الرباعي على إثر حادث قدره الله عليه، فلما رآهم يمشون على أقدامهم يرفلون بعافية ربهم تذكر سالف أيامه فأجهش بالبكاء، فقال لهم: لقد كنت أمشي مثلكم على قدمي، وها أنا كما ترون لا يتحرك مني إلا رأسي، والله أنني أدعو الله أن يعافي لي يدا واحدة فقط لأنزه بها نفسي ولئلا تنكشف عورتي. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الله أكبر، لا إله إلا الله. كذلك عنده قوت يومه، لم يقل عنده قوت أسبوعه أو عنده قوت شهره، بل عنده قوت يومه، يعني لا يملك شيئا لقوت غده، بل هو قوت يومه فحسب. فكأنما حيزت له الدنيا، وفي رواية فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. الله أكبر. يقول لي أحد الفضلاء: مررت مع طريق فإذا بذلك العامل يبكي عند برميل النفايات، يقول: فعدت إليه فقال: تعالى فانظر. يقول: فلما دنوت ورأيت فإذا بالنعم قد رمي بها في برميل النفايات، قال: ها أنتم ترمون هذه النعم ونحن نحملها إلى مكب النفايات وأولادنا يموتون جوعا هناك. إذا كنت في نعمة فرعها، فإن المعاصي تزيل النعم. لا إله إلا الله. نعم أيها الأحبة، إنه لا يحب المسرفين. علينا أن نشكر الله على هذه النعم، وأن نسأل الله أن يحفظها من الزوال. الله. وإن من أسباب دوام هذه النعم تمسك العباد بالكتاب والسنة. يقول صلى الله عليه وسلم:
تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي. الله أكبر، لا إله إلا الله. نعم معشر المؤمنين، إن تحكيم الشريعة من أسباب دوام الأمن، من أسباب الرخاء، وهو ما امتن الله علينا به في هذه البلاد المباركة التي نسأل الله أن يحفظ أمنها واستقرارها وعقيدتها وقيادتها ومقدساتها. نعم نحن في نعم عظيمة لا تقدر بثمن، تحكيم الشريعة. الله أكبر، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. لا نتحاكم إلى الأعراف القبلية أو الحمية الجاهلية أو مقاطع الحق التي يدعى أنها مقاطع حق وهي مقاطع باطل، بل أن المؤمن يفوض أمره إلى الله ويرضى بحكم الله جل جلاله في هذه المحاكم الشرعية التي تحكم بالكتاب والسنة. لا إله إلا الله، إنها من أسباب دوام الخير ورغد العيش الذي نعيشه في هذه البلاد المباركة. كذلك إقامة الحسبة بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كل ذلك من أسباب دوام النعم ودفع النقم. يقول سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس. لماذا؟ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. لا إله إلا الله. عد كثير من أهل العلم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أنه الركن السادس من أركان الإسلام ومن مبانيه العظام. نعم معشر المؤمنين، الأمر بالمعروف بالمعروف والنهي عن المنكر بغير المنكر كذلك من أسباب دوام النعم، البعد عن المعاصي والمنكرات. نعم معشر المؤمنين، الله علينا أن نتوب وأن نعود إلى رب الأرض والسماوات وأن نحذر من المعاصي. رأيت الذنوب تميت القلوب وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. الله أكبر، لا إله إلا الله. كم ذكر الله لنا من القصص في كتابه عن أولئك الأقوام ماذا فعلوا وماذا فعل الله بهم سبحانه جل جلاله. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فعلينا أن نحذر من معصية الله. لا تنظرن إلى صغر المعصية، انظر إلى عظمة من تعصي. بل كم من إنسان بدل الله حاله من حال إلى حال لما انتهك حرمات الله ووقع على معصية الله. الله أكبر، لا إله إلا الله. فعلينا أن نحفظ الرأس وما وعى والبطن وما حوى، وأن نستحي من الله حق الحياء، وأن نستعد للموت والبلاء. فليست هذه الدار بدار قرار، بل نحن مسافرون وعما قريب منتقلون، وإلى قبورنا زائرون، وبين يدي الله مبعوثون، وعلى أعمالنا مجزيون. ماذا قال رب العزة والجلال في آخر آية أنزلت من القرآن الكريم؟ واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. لا إله إلا الله. أيها الأحبة، يشتكي كثير من الناس من ضيق الصدر وشتات الأمر. كم من شخص بدل الله حاله من صحة إلى مرض ومن غنى إلى فقر على مستواه، وذلك لما كان من أولئك الذين يتلطخون بالمنكرات ويعصون رب الأرض والسماوات. إذا رأيت من ينعم الله عليه وقد انكب على معصية ربه فاعلم أنه يمكر به وأن الله ما أراد به خيرا. يقول الحسن البصري رحمه الله: إذا رأيت المرء ينشغل بعيوب الناس عن عيوبه فاعلم أنه يمكر به وأن الله ما أراد به خيرا. كان أحد السلف يدعو الله ويقول: اللهم إني أسألك عافية يوم. فقيل له:
ألست في عافية سائر الأيام؟ فقال: عافية اليوم أن يمر علي اليوم لا أعصي الله فيه. لا إله إلا الله. نعم أيها الأحبة، كم من إنسان يشعر بالوحشة وعدم التوفيق وضيق الصدر وشتات الأمر بسبب نظرة محرمة أو ارتكاب محرم أو سماع أمر محرم. الله الله معشر المؤمنين، من يعمل سوءا يجزى به، وعلينا أن نقيم أمر الله في بيوتنا. وإن من أسباب دوام الخير علينا أن نأمر من تحت أيدينا بطاعة الله وأن يقيموا الصلاة. وأوصيكم بهذا الدعاء. وأخوات النساء، يقول سبحانه جل جلاله: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. لا إله إلا الله. مروهم بالصلاة ل7، اضربوهم عليها ل10، فرقوا بينهم في المضاجع. كم من البيوت التي تحترق على أهلها بنيران المعاصي، ورب الأسرة يقف أمام بيته مكتوف اليدين: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. نعم أيها الأحبة، وهذه التقنية التي إذا أسيء استخدامها فإنها ستكون من معاول الهدم. وأي هدم؟ إن دخول الشر إلى القلب سهل للغاية، أما خروجه من القلب فصعب للغاية. كل الحوادث مبدأها من النظر، ومعظم النار من مستصغر الشرر. والذي ينظر في الحرام لا يجد لذة الحلال. لا إله إلا الله. إن أعظم سجن في الحياة أن يسجن الإنسان داخل صدره، فيكون قلبه أسيرا لفاحشة أو أسيرا لمعصية أو أسيرا لشذوذ أكرمكم الله، أو أسير لفلان أو فلانة. نحن نواجه طوفانا عظيما من الشهوات والقاذورات ومستنقعات الرذيلة، ومن تلك الشبهات المضللة استهداف لهؤلاء الشباب وللبنات. الله الله، أصون عرضي بمالي لا أدنسه، لا بارك الله بعد العرض في المال. قد دخلت إلى البيوت بلا استئذان. فالله الله، رشدوا استخدام هذه التقنية، خذوا ما ينفع ودعوا ما يضر، وكونوا قريبين من أولادكم. الله الله، إن أعظم مشروع لنا في حياتنا أن نربي أولادنا التربية الصالحة، وأن يعيشوا على ما يرضي الله سبحانه وتعالى، بعيدين عن تلك الشهوات وبعيدين عن تلك الشبهات، يكونون قرة عين لنا في الحياة وذخرا بعد الوفاة. إذا وفقت في بيتك فأنت موفق، وإذا نجحت في مشروع تربية أولادك فأنت ناجح. أنت من الدعاة إلى الله، أنت من الآمرين بالمعروف ومن الناهين عن المنكر. كم من الثغرات في بيوت كثير من الناس كأن الأمر لا يعني. نعم أيها الأحبة، هؤلاء الدواعش الخوارج الذين نسأل الله أن يرد كيدهم في نحورهم، لهم حسابات كثيرة عبر التويتر ووسائل التواصل، يتسللون إلى الأبناء وإلى البنات. الله الله، علينا أن ننتبه لأولادنا، فإن الأمر جد عظيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. الله أكبر. من فرط وأهمل في بيته فإنه سيعض أصابع الندم، ولكن ولا تحين مندم. إن القلب لا يحزن وإن العين لتدمع من هذه الحوادث الإجرامية، ومن آخرها هذه الحادثة التي وقعت في عسير من هذا الحقير. نعم أيها الأحبة، إنه والله جرم عظيم. المؤمن لو يدهس قطة لما نام الليل ولتألم، فكيف بمن يكفر ويفجر ويروع الآمنين ويقتل رجال الأمن ويفسد في بيوت رب العالمين؟ من هؤلاء؟ أليسوا هؤلاء من أبناء البلاد؟ هل يعقل أن العاقل يهدم بيته الذي يسكنه؟
هل العاقل يبول أكرمكم الله في الماء الذي يشرب منه أو يلوث الطعام الذي يأكل منه؟ لا إله إلا الله. ما حذر النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما حذر من الخوارج لما أتى ذو الخويصرة فقال اعدل يا محمد، فقال ويحك من يعدل إن لم أعدل؟ انظروا إلى جرأتهم على مقام النبوة. ثم قال صلى الله عليه وسلم يخرج من ضئضئ هذا أقوام حدثاء الأسنان، أي صغار سن سفهاء الأحلام، يقولون من قول خير البرية، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم، أي لا يفقهون في دين الله، هم شر الخلق والخليقة، يقاتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. طوبى لمن قتلهم وطوبى لمن قتلوه، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. شاحت الوجوه أيها الدواعش الخوارج، شاحت تلك الوجوه. لا إله إلا الله. يتصل أحدهم على أبيه فيقول بايع من يبايعون ويزعمون أنه خليفة وهو عدو للإسلام والمسلمين، فقال من أبايع؟ قال بايع فلان الخليفة وإلا فتراك مرتد. فقال والده الله لا يردك، نسأل الله السلامة والعافية. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. هل يشك عاقل في خطر داعش والخوارج على الإسلام والمسلمين؟ أين داعش من الصفويين ومن إيران ومن اليهود والجولان؟ إن تسلطهم على أهل السنة في كل مكان، ولكن أبشركم أنهم مدحورون. يقول رب العزة والجلال ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. من كاد هذه البلاد المباركة فإن الله جل جلاله بمنته وفضله ومشيئته يرد كيده في نحره. وتتبعوا التاريخ، كل فتنة تكاد ضد هذه البلاد، ضد هذه البلاد المباركة، فإن الله جل جلاله يرد كيد الكائدين في نحورهم. يقول سبحانه ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. والنبي عليه الصلاة والسلام يدعو الله ويقول وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئست البطانة. نعوذ بالله من سوء الخاتمة، نعوذ بالله من سوء الخاتمة. في صلاة الظهر والمصلين يصلون ركع وسجد، فإذا به عياذا بالله يفجر نفسه ويفجر المسلمين ورجال الأمن الذين هم يجاهدون في سبيل الله للذود عن هذه البلاد وعن أهلها ومقدساتها. لا إله إلا الله. أيها الأحبة، الله الله، كلنا رجال أمن، لا نرضى لأي عابث أن يعبث بأمننا أو أن يدخل الفتن في بلادنا. نحن مسؤولون عن الأمن جميعنا، صغيرنا وكبيرنا، ذكرنا وأنثانا. الوطن وطننا والأمن أمننا. من الوطن؟ الوطن أنا وأنت. كيف كان حال هذه البلاد قبل أن تؤسس وتوحد على يد المؤسس الملك عبد العزيز رحمه الله ومن معه من المجاهدين رحمهم الله جميعا؟ كيف كان وضع هذه البلاد؟ كان يغير بعضهم على بعض ويقتل بعضهم بعضا، يسلبون الأموال وينتهكون الأعراض ويسفكون الدماء. فجمع الله الكلمة ووحد الله الصف وآلف الله بين القلوب. لا إله إلا الله. إن أمن المملكة العربية السعودية لا يهم المواطن والمقيم فحسب، بل أن أمن هذه البلاد يهم كل مسلم منصف في مشارق الأرض ومغاربها. إن أمن هذه البلاد أمن للحرمين الشريفين، أمن لهذه الشريعة الغراء، أمن للدعوة إلى الله، أمن
لإقامة الحسبة. الله الله معشر المؤمنين، علينا أن نعرف قدر هذه النعم. الله الله، والله إن القلب لا يتفطر حزنا من أولئك الشباب الذين والعياذ بالله باعوا دينهم بدنياهم، باعوا ضميرهم ودينهم وأمانتهم بالخيانة والعياذ بالله لوطنهم ولأهليهم. لا إله إلا الله. أيها الأحبة، بحت حناجر الدعاة والعلماء وهم يحذرون: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد، والسعيد من وعظ بغيره. نعم أيها الأحبة، هل يشك في أمر هؤلاء الخوارج؟ هل يشك فيهم عاقل؟ إن خطرهم على الإسلام والمسلمين وعلى البلاد والعباد لا يخفى على الجاهل. يراه الأعمى ويسمعه الأصم، يدركه الغبي، يفهمه الجاهل. نعم أيها الأحبة، فالله الله، وإني لأرجو لرجال الأمن البواسل، لمن عاش منهم السعادة ولمن مات منهم الشهادة، فرجال الأمن السعودي الذين يسعون في حفظ الأمن الداخلي، ورجال قواتنا المسلحة الذين يذودون عن بلادنا في الحد الجنوبي نصرة للمظلومين وردعا للظالمين، إنهم مجاهدون في سبيل رب العالمين طائعين لله ثم لولي الأمر أيده الله، يذودون عن البلاد والعباد. يقول عليه الصلاة والسلام: عينان لا تمسهما النار، وذكر منهما عين باتت تحرس في سبيل الله. هنيئا لرجال الأمن السعودي، هنيئا لرجال القوات المسلحة، ليفخر الوطن بهؤلاء الأسود الأشاوس الذين يحملون أرواحهم على أكفهم. نحن ننام على الفرش وهم العيون الساهرة، نحن ننعم بالنعم وهم يذودون عنا في الخنادق. فالله الله معشر المؤمنين، نحن بخير ما دمنا متآلفين. إن من أسباب دوام النعمة التي يحسدنا عليها الأعداء هذا التآلف والمحبة بين الراعي والرعية. يقول صلى الله عليه وسلم: خير أئمتكم الذين تحبونهم ويحبونكم وتصلون عليهم ويصلون عليكم، أي تدعون لهم ويدعون لكم. يقول الإمام البربهاري في اعتقاد أهل السنة والجماعة: وعقيدة أهل السنة والجماعة نور بين ظلمتين ويسر بين عسرين، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. يقول: إذا رأيت المرء يدعو للسلطان فاعلم أنه صاحب سنة، وإذا رأيته يدعو على السلطان فاعلم أنه صاحب هوى وبدعة. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: إذا رأيت القوم يتسارون في أمر دينهم أسرار وخبايا ولا يعلم أحد فاعلم أنهم يؤسسون بدعة. لا إله إلا الله. إمام أهل السنة والجماعة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله يأمر السلطان بجلده وسجنه، فيقول: لو أن لي دعوة مستجابة لدعوتها للسلطان، لأنه يعلم أن في صلاح الراعي صلاح الرعية. إن مما يحسدنا عليه الأعداء هذه البيعة الشرعية التي في أعناقنا لخادم الحرمين الشريفين للملك سلمان بن عبد العزيز أيده الله، بيعة على الكتاب والسنة بالسمع والطاعة في المنشط والمكره، في العسر واليسر، دين ندين الله به. لماذا علماء السلف رحمهم الله يذكرون في كتب العقيدة السمع والطاعة لإمام المسلمين في المعروف وعدم الخروج عليه والافتيات؟ لأنهم يعلمون رحمهم الله مدى وخطورة الخروج على ولي الأمر من سفك الدماء وفساد الديار. لا إله إلا الله. لذا يقول علماء السلف: إمام غشوم أي ظالم خير من فتنة تدوم، وإمام عادل خير من مطر وابل. الله الله.
نحن مستهدفون في أمننا وبلادنا وشبابنا ونسائنا، مستهدفون في عقيدتنا، محسودون على اجتماع الكلمة ووحدة الصف. يقول صلى الله عليه وسلم: من مات وليس في عنقه بيعة مات ميتة جاهلية. أذكر سماحة شيخنا الشيخ ابن باز رحمه الله يكثر من الدعاء لولاة الأمر، حتى عند رمي الجمرات كان جل دعائه يدعو لهم رحمه الله بعد أن يرمي الجمرة الصغرى والوسطى، يكثر من الدعاء لهم. لا إله إلا الله. نعم، ماذا يقول هؤلاء الذين خرجوا وانحرفوا؟ نسأل الله العفو والعافية. يستخفون بالعلماء الربانيين، يقولون هؤلاء علماء سلطة، بل أن أحدهم يقول فتاوى بن باز ضع عليها الغاز، وفتاوى ابن عثيمين حط عليها بنزين. نسأل الله السلامة والعافية. إذا افتقد الناس الثقة في علمائهم ماذا يحصل؟ يفسد دينهم. وإذا افتقد الناس الثقة في ولاة أمرهم ماذا يحصل لهم؟ تفسد دنياهم. نعم أيها الأحبة، فالله الله، إن هذه البيعة والتآلف بين الراعي والرعية واجتماع الكلمة واللحمة الوطنية مما يغيظ الأعداء، مما يشغل الأعداء، وإلا فنحن يمكر بنا مكرا كبارا، يمكر بالبلاد والعباد من قبل الأعداء. نسأل الله أن يرد كيدهم في نحورهم، فالله جل جلاله لا تخفى عليه خافية، القلوب إليه مفضية والسر عنده علانية. فالله الله، لننتبه كلنا ولنكن على قدر المسؤولية، كل بحسبه، في الحفاظ على أمن الوطن، هذه البلاد وهذا الوطن الذي هو أغلى وطن، أغلى وطن. نعم أيها الأحبة، نعيش على أرضه. لا إله إلا الله. جمع الله كلمتنا وآلف بين قلوبنا ورد كيد أعدائنا في نحورهم. إنها نعم لا تقدر بثمن. أيها الأحبة، كذلك علينا جميعا أن نسأل الله العفو والعافية. أتى العباس ابن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على دعاء أدعو به. فقال له: يا عماه، سل الله العافية. يقول العباس: فمكثت أياما فعدت إليه مرة أخرى فقلت: يا رسول الله، أوصني، دلني على دعاء أدعو به. فقال له عليه الصلاة والسلام: يا عباس، يا عم رسول الله، سل الله العافية، سل الله العافية، سل الله العافية في الدنيا والآخرة. العافية أن يعافيك الله من الإثم، أن يعافيك الله من الآثام والحرام والفواحش، أن يعافيك الله من حقوق الأنام ومن سوء الختام. العافية أن يعافيك الله من حقوق العباد، من دمائهم وأعراضهم وأموالهم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. يقول صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. والله يقول: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. من الذي قتل عثمان بن عفان رضي الله عنه حينما تسوروا عليه هؤلاء الخوارج فسال دمه على قول رب العزة والجلال: والمصحف بين يديه فسيكفيكهم الله. من الذي قتل علي رضي الله عنه؟ الخوارج خطرهم عظيم، نبتة سوء. علينا أن نحذر أيها الأحبة من هذا الغزو الفكري العظيم، وأن نوجه مشاريع على مستوى الوطن لمعالجة هذا الفكر. الله الله، علينا
أن نحتوي شبابنا وأن نشغلهم فيما ينفعهم. يقول صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. ماذا تفهم من هذا الحديث؟ أن تبتعد عن الذي لا ينفعك في أمر دينك ودنياك، فكيف بالذي يضرك؟ نسأل الله السلامة والعافية. الله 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 باحتواء الشباب، بمحاورة الشباب، بالجلوس مع الشباب، بمناقشة الشباب، ببيان خطر هذه الأفكار وهذا الغزو الفكري العظيم. الله الله. فابن عباس رضي الله عنهما كان غلاما صغيرا تربى في خدمة النبي صلى الله عليه وسلم، أعطاه الله لسانا سؤولا وقلبا عقولا. تعجب النبي صلى الله عليه وسلم من خدمته وفطنته، فدعا له، قال: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل، فأصبح ترجمان القرآن وحبر هذه الأمة. حاور الخوارج بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، لأن القرآن حمال وجوه، فرجع منهم آلاف مؤلفة. فالله الله. معشر المؤمنين، علينا أن نحافظ وأن نكون على قدر هذه الأمانة التي أنيطت في أعناقنا جميعا. ختاما، كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدعاء. تقول أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها: استيقظت آخر الليل فوقعت يدي على قدمي النبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد يدعو الله يقول: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك، أي من عذابك، وبك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وكان من دعاء النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أعوذ بك من تحول عافيتك وزوال نعمتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. وهو النبي عليه الصلاة والسلام، فغيره من باب أولى. ومن تلك الأدعية التي وردت في السنة ويحسن بالمؤمن والمؤمنة أن يلهجوا بهذه الأدعية صباح مساء. من تلك الأدعية هذا الدعاء كما ورد ذلك في السنن: اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي ومالي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. كذلك من تلك الأدعية هذا الدعاء: اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، اللهم عافني في بدني، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. تقول هذا ثلاثا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أدم علينا الأمن والإيمان والسلامة والاطمئنان، واجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة عزيزة بالكتاب والسنة وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ لنا أمننا واستقرارنا وعقيدتنا ومقدساتنا ووحدة كلمتنا واجتماع صفنا وتآلف قلوبنا ومحبتنا لبعضنا. اللهم احفظ لبلادنا قيادتها. اللهم احفظ إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين ونائبيه. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك. اللهم اجزهم عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء يا سامع الدعاء. اجمع شملنا وحكامنا وعلماءنا على ما يرضيك عنا، لا تفرح علينا عدوا، لا تشمت بنا حاسدا. اللهم رد كيد الكائدين في نحورهم. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار. اللهم من أرادنا
أو أراد بلادنا أو أراد أمننا أو أراد رجال الأمن أو أراد علماءنا أو أراد دعاتنا بسوء أو شر أو كيد أو تفجير أو تكفير، اللهم رد كيده في نحره. اللهم اكفنا شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا متقبلا بارا. اللهم آمنا في بلادنا وأصلح أئمتنا ولاة أمرنا. اللهم آمنا في طرقاتنا. اللهم آمنا في مساجدنا. اللهم اجعل هذه البلاد آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الملة والدين. اللهم إنا نسألك حسن العاقبة في الدنيا والآخرة. اللهم احفظ شبابنا وارزقهم الوسطية والاعتدال واجعلهم قرة عين لآبائهم ولأمهاتهم ولبلادهم. اللهم احفظ نساءنا وفتياتنا من التبرج والسفور برحمتك يا عزيز يا غفور. اللهم إنا نسألك أن تدفع عنا الغلا والربا والوبا والزنا والزلازل والحروب والكروب. اللهم ادفع عنا التكفير والتفجير. اللهم ادفعها عن بلادنا وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل رجال الأمن مع الشهداء. اللهم بلغهم منازل الشهداء. اللهم عافي المصابين منهم يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم إنا نسألك حسن العاقبة وحسن الخاتمة وبراءة الذمة وجريان الحسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا نلقاك ليس في ذممنا مظلمة لأحد لا في مال ولا دم ولا عرض. اللهم أخرجنا منها سالمين من غير خزايا ولا آثمين. ربنا لك الحمد كله، إليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم احفظ رجال قواتنا المسلحة المرابطين على حدود بلادنا، واحفظ رجال الأمن البواسل الذين يسعون في حفظ الأمن الداخلي. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعيدهم بعظمتك أن يغتالوا من تحتهم. اللهم سدد رميهم واربط على قلوبهم واحفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك. اللهم إنا نستودعك إياهم يا من لا تضيع ودائعه. ربنا آتنا خيري الدنيا والآخرة وأعذنا من المأثم والمغرم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك أنت الله، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان والتقوى والصدق والطهر وعظم التوكل وصدق اليقين، وأغث بلادنا وبلاد المسلمين بالأمن والإيمان والسلامة والإطمئنان ورغد العيش والغيث المبارك. يا رحيم يا رحمن يا رب يا رب يا رب أسكننا فسيح جنتك، النار نجنا منها برحمتك، اغفر لنا ما كان من ذنوبنا، زين الإيمان في قلوبنا، وسعي نجعل خالصا صوابا. أعذه يا رباه أن يشاب بشرك أو بدعة أو إعجاب، وتب علينا أحسن المتاب، ونسأل الله القبول والرضا والختم بالحسنى إذا العمر انقضى. الحمد لله على إتمامه، صلاة الله مع سلامه على النبي وآله وصحبه وحزبه وكل مؤمن به. اللهم صل وسلم. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت، يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها مالك على ضمي البيت.